السلام عليكم. نحاولوا نشوفوا في هذا الفيديو الطريقه ديال تريتمون تي بي سي. اول حاجه لونسيو البروغرام ديالنا تي بي سي. قبل ما نبداو اي تريتمون تي بي سي نبارامتريو ليتود ديالنا اللي غادي ندخلو لها دي بارامتر. اول حاجه ديماري اون نوفي ليتود. انا ديجا كانت عندي واحد ليتود ديجا بارامتري. نشوفوا واحد الموديل لي فيد اللي ندخلو ليه دي بارامتر جداد. غادي نمشيو للبارامتر دو ليتود. اللي تيهمنا في البارامتر دو ليتود هو السيستيم دو كوردوني باش خدامين. نجيو لهنايا شونجي، نختارو لي سيستيم دو كوردوني ايزون، هنايا مروكو. كاين عندنا لا زون 1 2 3 و 4، نختارو لا زون فين خدامين، زون 1 سويفون، و اوتوماتيكمون تيعطينا الموديل دو جي ويد و تيرميني. نمشيو للتريتمون ديالين دو باز. الكاليتي ديال لي تريتمون ديالين دو باز، حنا اللي تيهمنا هو لا بريسيزيون اوريزونتال اكس ايغريك، ما تهمناش لا بريسيزيون فيرتيكال تنديكوشيوها. هنا تنجيو تندخلو ليه لي بارامتر اللي كاينين في لي بارامتر كاداسترو. اول حاجه غادي ندخلو ليه هو 10 سنتيمتر. هنا فين ما فات لنا 10 سنتيمتر غادي يطلع لنا واحد الدرابو جون، فين ما بانت لنا واحد 15 سنتيمتر غادي يطلع لنا واحد الدرابو روج. لين دو باز اللي فايتين 15 سنتيمتر في لا بريسيزيون اوريزونتال كلهم غادي يطلعوا لنا يشوي، ما غاديش يدوزهم لينا. واللي فايتين لينا 10 سنتيمتر 10 سنتيمتر غادي يطلعهم درابو جون اللي هما دي لين دو باز اللي غادي يكونوا عندنا فلوطونط. اوكي، لا تنجيو تنديرو فيشي enregistrer طون كموديل. نسميه انايا نكوشيو enregistrer ليتود كوم موديل بار ديفو، باش اوتوماتيكمون وقت ما حلينا البروغرام ديالنا تي بي سي تبقى طلع لنا ليتود بار ديفو. نسميوه لومبرزون 1. اوكي enregistrer. دونك دابا غادي نشوفو الطريقه ديال التريتمون. ديجا انا وجدت واحد الدوسي اللي سميتو تيست، غادي نديرو فيه بريمير تيست اللي هو اللي تكون تريتمون تي بي سي عاديه بلا مشاكل بلا والو، دازلو فيه على احسن ما يرام. اول حاجه هنايا لي دوني بلوك ديالنا، لي دوني ديال لي باز، لي دوني ديال لوفي. الحاجه اللي نبغي ناكد عليها بزاف هو في لو مومون ديال لا ميزون ستاسيون تكون واحد لا ميزون ستاسيون اللي مزيانه، اللي هو يكونوا لي هوتور ديال لي تريبي داخلين مزيان، وحتى في لو مومون ديال لوفي حتى لا هوتور ديال لاكان، وحتى لا ميزون ستاسيون تكون مستاسيوني فوق لابور مزيان حيتاش هما اللي تيأثروا لنا في لا بريسيزيون عندنا، وتيأثروا لنا في غالب الاحيان لي هوتور تيأثروا لنا في لا فيرميتير بوكل. اول حاجه حنا عندنا نامبورطيو لي باز ديالنا، اما نامبورطيوهم اما نكليكيو على امبورطي باش نمشيو نشوفو الفيشي فين بلاصه كاين. الطريقه السهله هي نمشيو نجليسيو لي فيشي اللي عندنا. هنايا تيبان لينا لي باز اللي امبورطينا لي دي دو بوين مود فيشي لا هوتور دو ديماراج، اور دو ديماراج، اور دو فان، لا دوري ديالها. هنا عندنا اس تي 25 و اس تي 20. هنا الحاجه الوحيده اللي نبغيو نردو ليها البال هي لا هوتور دونتين واش داخل ولا ما داخلش، والتيب ديال الماتيريال هذا داخل بار ديفو. اوكي، هادي باز ديالنا امبورطيناهم. في حالة لما كناش مدخلين لي هوتور ديالنا ديال لي باز وكلشي نكليكيو على لين دو باز ديالنا، بوطون دروا بروبريتي، ونجيو نسبيسيفيو لا هوتور ديال التريبيي، الميثود، الفابريكون الماتيريال حنا باش خدامين، تيب دونتين، نديرو اونطري. في الحالة اللي مكناش مدخلينهم هنا نسيليكسيونيو
نقول لها كونترول A توبو traiter les lignes de base. نستناو أول حاجة التيب دو سوليسيون خصو يكون عندنا فيكس انغوجيستري. نمشيو نامبورطيو اللوفي ديالنا. هنا نتريو لي بوان باش نحيدو هادوك لي معندنا بهم غرض لا رونومو لي بوان اللي خصهم يترونوما. ونشوفو لا هوتور لونتين باش داخلة فيهم كاملين مزيانة. اوكي بغيت امبورطاو لينا أول حاجة كونترول A إلى سيليكسيوني كونترول A تريتي لي لين دو باز. نستناو حتى دوزنا التريتمون ديالنا. نديريو بارتي نشوف لا تكون عندنا شي بوان فلوطونط ولا يشوي. عندنا لا بريسيزيون فيرتيكال لا بريسيزيون اوريزونتال فيرتيكال ار ام اس و لو لونغور ديال اونتر لا ستاسيون اي لابور لوفي انجستري. دونك كلشي عندنا فيكس كلشي عندنا مزيان. ليطاب الاولانيه اللي غادي نديرو هو غادي نديرو ان اجستمون ليبر. اول حاجه هو ندخلو لي كوردوني ديالنا ديال لي ستاسيون باش نديرو ان اجستمون ليبر. نسيليكسيونيو البوان ديالنا بوطون دروا اجوتي ان كوردوني نمشي لا ليست ديال لي كوردوني اللي عندي. ومن الافضل نبقاو نديرو كوبي كولي ما نسيزيوهمش لا نخطئو شي كوردوني. عندنا ليست دي 20 كنترول سي كنترول في نديرو كاليتي دو كونترول. اوكي ليست 25 اجوتي ان كوردوني سي كنترول في كنترول سي كنترول في كاليتي دو كنترول. اوكي نجيو توبو اجوستي ان ريزون نديرو لوجيستمون ليبر اجوستي ما نفيكسيو حتى شي بوان ديال لاجستمون ليبر لي بوان ديالنا باش كل وحده تشد بلاصتها. نطلعو لا بونديراسيون ديالنا عطاتنا ايشيك اجوستي وي. المرحلة الأولانية الرابور اللي نبغيو نكريو أول مرة هو الرابور فيرميتور دو بوكل باش لا شي بوان مكانش داخل لنا لا كانت لا فيرميتور دو بوكل ديالها طالعة نحيدوها قبل ما نديرو لاجستمون ديالنا. تنجيو نديرو رابور اوبسيون دو رابور سلو ريزولتا دو فيرميتور دو بوكل جينيسيس نديرو كونفيغوراسيون عوض البي بي ام اللي كنا ندخلو دلتا اش اوريزونتال باش لي نون كاداسترو الناس تيقول لك ما عندهمش شي حاجه سميتها البي بي ام في الانستركسيون جي بي اس. دخلوا لي هنا 10 سنتيم ابليكي. اوكي نجينيريو الرابور ديالنا ديال لا فيرميتور دو بوكل. دونك مزيان نومبر يشوي زيرو. في حالة لا كانت عندنا شي بوان لا فيرميتور دو بوكل ديالها طالعة تطلع لنا نديرو واحد الكليك عليها
باش نعاودو نمسحوها من البروجي تي بي سي غادي نشوفوها في الفيديو التالي ان شاء الله. هنا عندنا الرابور ديالنا ديال لا فيرميتور دو بوكل اونجستري. هنا بيرو تيست الرابور. الرابور الاولاني ديالنا لا فيرميتور دو بوكل. ديجا حنا دايرين لاجيستمون ديالنا، دابا نبداو ناجيستيو افيك كونتران. فيكسيو لو بروميير بوين، اجيستي وي، نكرييو الرابور ديالنا، نقراو ليكار. فيكسينا ليستي 20 ليكار اللي عطاتنا ليستي 25. دونك هذا كيبين لنا اننا راحنا مدخلين لها لي كوردوني ديال لاستاسيون ديالنا مزيانين، انا راحنا مستاسيونين مزيان. ونجيو ونشوفو ليكار اللي تيعطينا في ليكس و ليكار اللي تيعطينا في ليكريك ميليمتريك. صافي الرابور ديالنا مزيان. بروميير ديتيرميناسيون، enregistré. بنفس الطريقة فيكسيو 25 اجيستي، نكريو الرابور ديال دوزيام ديتيرميناسيون. نفس الطريقة تاني نقراو ليكار على دوزيام بوان لي فيكسينا. دونك مزيان. شوفو ليكار اللي عندنا كون ميليمتريك. في الحالات اللي كانت عندنا شي بوان لا بريسيزيون اوريزونتال طالعه ديالها ولا لا فيرميتور دو بوكل طالعه ديالها طالعه، تتاثر لنا على لي بوان اللي عندنا كاملين. هنا كاع هاد لا بريسيزيون تتكون طالعه. دوزيام ديتيرميناسيون، هنا ديتيرميناسيون ديفينيتيف فيكسيون جوج اجيستي. ديتيرميناسيون ديفينيتيف حنا مفيكسي ل 25 ل 20. ها لي كوردوني ديفينيتيف ديالنا هادو باش نخدمو لي كوردوني ديفينيتيف. enregistré. enregistré الرابور ديالنا كنترول اس. هذا تريتمون داز مزيان في الحالة ديالو العادية، ما عندنا حتى شي بوان ماشي هي هاديك ولا شي بوان طالع على فيرميتور البوكل ديالها ولا بريسيزيون اوريزونتال ديالها. لا الطور ديالنا كانوا داخلين مزيانين. هذا دابا مزيان، نسميو هذا التريتمون نسميوه مزيان.